هي عيشتنا زينة، كمل عاد زيد سهلها. صوص متاع مقرونة بنينة في 5 دقايق بصمتان المقرونة بكل شيء. تفرج. ماء يغلي، ملح، مقرونة أي نوع. المقرونة قاعدة تتصمت، نمشيو للصوص فيسع فيسع. أول حاجة نبدأ بها حاجتي بطماطم معجون bien sûr، مغرفتين زينة، شطر راس بصل، 3 سنين ثوم، فلفل زينة، كان تحب شوية زعتر، شوية ملح، فلفل أكحل، برشا حبق، وزيت زيتون. باش ناخذ الربو باش نرحي هذوما الكل. كملنا رحينا الخلطة متاعنا، توا ناخذوا قلاية نحطوا فيها شوية زيت زيتونة ونحطوا الخلطة متاعنا directement. 3 دقائق تقليت الخلطة، باش نزيدها توا الماء اللي سمطنا فيه المقرونة. وكا توا المقرونة اللي سمطناها باش نحطوها مع الصوص، تشرب دقيقة صوص وفات الحكاية. هو راهو نجم نزيدها تون بنينة تجيب.